البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه وعافيه. اليوم جبتكم وصفه سهلة واقتصادية، وهي الطماطم اللي نخدموها في الدار ونقدروا نجبدوها في اي وقت نستعملوها وتشد لنا لمدة اطول بدون مواد حافظه، بدون اي شيء. نضمن لكم انها تشد لكم. شوفوا البنات، شوفوا. الان ننتقل الى المقادير وطريقه التحضير. قبل أن نبدأ نصلي على النبي محمد عليه أفضل الصلاة والسلام. بسم الله. شا عندي؟ عندي 3 حبات طماطم اللي déjà راه داخلها الطياب، normalement راهي باينة لكم. شوفوا البنات، شوفوا، normalement راكم تشوفوا راه داخلها لي الطياب. هذه زعما راهي طرية وفيها الماء، نقدروا نديروها sauce tomate. شنو نديروا؟ الاولى نقشروا الطماطم تاعنا. دوك نقشرها ونرجع لكم. شوفوا البنات، بعد ما قشرت الطماطم كما راكم تشوفوا قلعت لها الجلفه. نتوما قادرين تخلوها كما راهي، انا فضلت اني نقلع لها الجلفه، ما نخدم زوج خدمات. كما قادرين تخلوها كما راهي، تقطعوها مربعات ولا مكعبات ولا وديروها في ال hachoir ترحوها. وطيبوها البنات وتعاودوا تصفوها. قلت لكم انا ما بغيتش نخدم زوج خدمات، فضلت اني نقشرها. نقطعوها كما راكم تشوفوا. même هذا البنات قلعوها كي تصيبوا هاد الخضوريه قلعوها. شوفوا البنات، même هذا ال sirop تاعها ونديروه. شنو نديرو دروك البنات؟ انا غادي نميكسيها في ال hachoir نرجع لكم. شوفوا البنات، بعد ما طحنتها في ال hachoir كما راكم تشوفوا. شوفوا البنات، نديرو نفرغوها في المقله. شوفوا البنات، عطاتنا كمية كبيرة، الله يبارك. تبغوا تضيفوا لها الثوم، كل واحد واش يبغي. تبغي ترابوا لها ثاني حبه بصل تضيفوها معاها. انا بغيتها وحدها، من كل واحد واش يبغي يضيف لها. انا كي نبغي نستعملها نضيف لها الثوم الا كان لازم، نضيف لها البصل الا كان لازم. دروك بغيتها nature simple، طماطم وحدها. شنو نضيفوا لها؟ الزيت، زيت البنات. كما راكم تشوفوا. ونضيفوا لها كذلك الملح، نضيفوا لها كمية من الملح ونديروها طيب على نار هادئة. ونرجع نوريكم كي غادي ندسها في العلب، نخزنها في الفريجيدات، قادرة تشد لنا لمدة عام، تستعملوها ما يصرى لها والو. نطيبها البنات نرجع نوريكم كيفية التخزين. شوفوا بعد ما طابت la sauce tomate تاعنا. نديروها في هاد les jetables. من الافضل البنات انكم تستعملوا les jetables تاع الكرتون تاع القهوة تاع الكافي. شوفوا البنات الحبات الطماطم درت لي كمية محترمه، قد ما ندير منها 3 fois ولا 4 fois نستعملها، بلا ما تضلوا ديروها في boîte وحده وتضلوا ديكونجلو كاع la tomate ويصرا تسمم. نديروها في هاد les jetables. شوفوا البنات درت لنا كمية محترمه، نقدروا نستعملوهم 4 fois كما راكم تشوفوا. غادي انا شنو غادي ندير لهم، غادي نخليهم يزيدوا يبردوا شوية ونغطيهم بال papier film وندسهم في ال congélateur. كي نبغي نستعملهم كيما البنات قادرين ثاني كي تطحنوا الطماطم تاعكم تضيفوا لها الحار، تقطعوا الحار وتضيفوه لها، اللي يبغوا الحار يضيفوا لها الحار، تضيفوا لها الثوم، زيدوا ضيفوا لها شوية فلفل اسود. انا ضفت لها الفلفل الاسود و la couleur تاعها تقعد هي حمراء البنات. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة تاع اليوم، ان شاء الله تكونوا استفاديتوا مني كما وعدتكم جبت لكم الوصفة. الان اللي نقولها لكم ماذا بكم البنات دعموا الاشتراك، ونلتقي في وصفه اخرى في اقرب وقت.